السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد سلمان من البحرين. حبيت أوضح بعض الأمور. كثير سألوني من البنات ومن الشباب، قالوا لي ليش حددت البنت المغربية بالتحديد؟ ليش تكلمت عن البنت المغربية؟ أولا لأنه أنا أحب البنت المغربية. خليني أتكلم عن نفسي حاليا حتى لا أحد يقول لي أوكي إنه أنا جالس ألف ودور. أنا أموت في البنت المغربية، أموت فيها أوكي بطريقة عفيفة، يعني بيعجبني الجمال المغربي. ما في مشكلة لما نتكلم نقول بنات المغرب هم أجمل جميلات العرب. أنا أتكلم حاليا عن رأيي وعن رأي الكثير. في ناس أوكي يشوفوا التوانسة، في ناس يقولوا الجزائريين، في ناس السويديات إلى آخره. بس ليش حددت البنت المغربية بالتحديد؟ أولا مثل ما قلت لكم لأنه أنا معجب بالجمال المغربي. ثانيا وهو الأساس للأسف ماخذين العالم اللي برا المغرب من الخليجيين والجزائريين والتوانسة وكذا، ماخذين فكرة خاطئة عن البنت المغربية. ما أتكلم أنا عن الشعوب كلها، ولكن أتكلم عن فئات ومجموعات كبيرة أوكي من داخل هالبلدان ماخذين فكرة خاطئة عن المغربيات. ممكن أنتم بتقولوا ما يهمنا، بس احنا المفروض اوكي اللي برا المغرب المفروض نوضح هذا الشيء. انتم المفروض ما توضحوا لانه انتم عارفين انفسكم، ولكن احنا من برا البلد عارفينكم وعارفين انكم 100 المفروض اوكي نوضح عنكم الاخلاق الحميدة. انا اخترت المرأة المغربية لانه للاسف اوكي بيتكلموا فيها في الخارج، خاصة في الخليج، بطريقة غير كويسة. فالمفروض انت ما تزعل ايها الشاب المغربي ولا تجي. فالمفروض انت ما تزعل ايها الشاب المغربي ولا تيجي تقول لي اوكي انت اخترت البنت المغربية لانه بغيت تكسب رضاها، بغيت تخليها تروح معاك. مو بدك انه وجه تطوارة، ما في فايدة منه. انا اتكلم عن هذول العقليات المريضة. فخليكم ارقى وجميعا لدعم من جديد المرأة المغربية. بالنسبة لي انا اوكي راح تكون نهايتي في المغرب، وراح تكون زوجتي إن شاء الله مغربية بإذن الله. في أمان الله.